السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا كولر هيسيب الأهلي، ولا ديانج هيروح أوروبا، ولا أكرم توفيق عنده عرض من الخليج. كلام نهائي. النادي الأهلي لم يتلقى أي عروض من أي نادي أو من أي جهة لشراء أو استعارة أي نجم من نجومه. كل الشائعات اللي جاية ان في عروض كبيرة للسويسري مارسيل كولر المدير الفني للنادي الأهلي انه يرجع سويسرا ويرجع ألمانيا، العروض اللي جايه اللاعب الاهلي من انديه الخليج او انديه اوروبا، كلها كذب في كذب، فبركه فبركه، بس تشتيت للفريق وتشتيت للاعبين بعد البدايه الممتازه للنادي الاهلي ب6 انتصارات من 6 مباريات. الحقيقه اللي كلكم عارفينها ان كاس العالم هيبدا في قطر بعد 10 ايام. كل الدنيا مركزه مع كاس العالم والمونديال، الا اعلام مصر، اعلام العار الرياضي، بيطلع شائعات ضد النادي الاهلي. الأهلي نفسه بيجري ورا بعض الصفقات، إنما لا بيتكلم عليها، وحتى المفاوضات هادية اليومين دول. صفقات الأهلي في يناير اللي مؤكد فيها لاعب أجنبي، ومؤكد فيها محترف إفريقي تحت 21 سنة، ومؤكد فيها كمان صفقة محلية ممتازة، الأهلي قافل عليها تماما، ولا كلمة طالعة من النادي الأهلي. اللاعبين الأربعة اللي عقودهم في النادي الأهلي هتنتهي في الصيف اللي جاي، يعني بعد 8 شهور، مفيش كلام منهم ولا عليهم ولا معاهم على الإطلاق. من يناير يعني بعد شهرين بالظبط أمير توفيق مدير التعاقدات هيقعد معاهم. طلباتكم إيه؟ 1 2 3 4. النادي الأهلي عرضه 1 2 3 4. إيه رأيكم؟ بعد ما الكلام ده يتم، كولر نفسه هيقول أنا محتاج مين من الأربعة معايا الموسم اللي جاي، ومش محتاج مين. اللي هيقول أنا محتاج ده الأهلي هيجدد له بنسبة 100%. اللي هيقول أنا مش محتاج ده، الأهلي عنده موقفين: يا زي حسام عاشور يقول له متشكرين، أسعدتنا الوقت اللي قضيته معانا، وأنت حر تروح النادي اللي أنت عايزه، زي ما عمل مع حسام عاشور. أو النادي الأهلي يقول له أنا هجدد معاك سنة أو سنتين علشان أعيرك أو أبيعك وتدخل معايا في صفقات أخرى. الموضوع واضح زي الشمس. الحقيقة بعد ما قلت لكم من 4 أيام على الصفقة المحلية الممتازة، ناس أهلاوية كتير كلموني وبعتولي عايزين يعرفوا مين ده. هو ببساطة لاعب في الخطين الأماميين مش في الخط الخلفي، ولفت الأنظار قوي الموسم اللي فات، بس لسه قدامه وقت، لسه قدامه وقت يتعلم ويتألق ويدخل منتخب مصر ويبقى كويس. هيلاقي الكلام ده في النادي الأهلي، البيئة المناسبة للتألق وللنجاح في النادي الأهلي. لكن إذا الأهلي ما نجحش يخلصه في يناير، لأن النادي بتاعه شوية طلباته تقيلة، شوية طلباته صعبة، خصوصا في شروط البيع المتعلقة بثمن إعادة البيع والمكافآت اللي ياخدها لو الأهلي كسب ببطولات. لو الأهلي ما وفقش في يناير، الكلام هيتأجل للصيف. لكن المؤكد إن المحترف الأجنبي اللي جاي للنادي الأهلي في يناير مش إفريقي، ومؤكد إن المحترف الصغير اللي تحت 21 سنة اللي جاي النادي الأهلي في يناير إفريقي. يبقى المحترف كبير في السن مش افريقي، والنادي الاهلي شغال بمنتهى القوه والتركيز، ولكن في الهدوء، والكلام ده هيخلص 90% مع كولر. النهارده بالليل الساعه 9 10 هنعرف مين الضيوف الاربعه او السته الجدد اللي هنشوفهم على فانيله النادي الاهلي اعتبارا من الشهر الجاي. هنعرفهم النهارده بعد اجتماع مجلس الاداره واعلان الرعاة الجدد للاهلي. الاربعه او الضيوف السته هيدخلوا على طول قلوب 80 مليون مصري، وبضاعتهم ما شاء الله هتمشي وتتباع وتتسوق زي النار. الأربعة أو الست ضيوف اللي هيدخلوا النهاردة هيضخوا في ميزانية الأهلي خلال السنوات الأربعة المقبلة أكتر من نص مليار جنيه. بنقول لهم أهلا وسهلا. محمود الخطيب رئيس مجلس إدارة النادي الأهلي، أيقونة الرياضة المصرية، بنقول له سلامتك وبالشفاء. موجود الآن في باريس، لكن هيكون موجود في اجتماع مجلس الإدارة اللي هيرأسه في القاهرة العمري فاروق، هيكون موجود معهم عبر الاتصالات. بالمناسبة مجلس إدارة النادي الأهلي وخصوصا محمد سراج الدين جالهم تعليمات كفاية بقى الحديث في موضوع الأراجوز أيامه معدودة، وكل واحد فيكم الأراجوز تطاول عليه هياخد حقه تماما. المسؤولين الكبار قالوا لإدارة النادي الأهلي بنعتذر لكم عن التقصير، بنعتذر لكم على عدم تنفيذ الحكم القضائي بسجن مرتضى منصور، اعذرونا، كان عندنا انشغالات وضغوط من كل الجوانب بعيد عن الرياضة وأهم من الرياضة.
احنا ما تجاهلناش الموضوع، لكن انشغلنا وتفرغنا لأمور أهم. اعذرونا، استنونا أسبوع أسبوعين بالكتير، وكل حاجة هترجع لأصولها، وكل أهلاوي هياخد حقه، ودحنا معاكم منتظرين. بعد الفوز الكبير اللي حققه نادي الاتحاد المنستيري التونسي على نادي نهضة بركان المغربي في دور التصفية، دور ال 32 رقم 2 للكونفدرالية الإفريقية، الاتحاد المنستيري كسب نهضة بركان المغربي اللي هو حامل اللقب. نهضة بركان المغربي اللي هو بطل السوبر الإفريقي الحالي، الاتحاد المنستيري كسبه في الذهاب والإياب 0-0 و1-0 بمجموع 1-0، وطلعوا بره الكونفدرالية، والاتحاد المنستيري تأهل لدور ال 16. كده كل الدنيا عرفت بالنتائج، مش بالكلام، مش بالرغي. الدنيا عرفت عظمة النادي الأهلي اللي أخذ الاتحاد المنستيري في دوري الأبطال رايح جاي، 1-0 في تونس و3-0 في القاهرة. كل الدنيا عرفت ان الاتحاد المنستيري بطل تونس فريق قوي جدا، خصوصا ان الصفاقسي التونسي والافريقي التونسي المشاركين في الكونفدرالية طلعوا، ما فاضلش غير الاتحاد المنستيري. عارفين الاتحاد المنستيري اللي الاهلي طلعه هو اللي طلع حامل اللقب، بينما فلامبو البوروندي ابو جالامبو اللي الزمالك طلعه من دور ال 32 في دوري الابطال خسر في الكونفدرالية اللي هي الاضعف، خسر رايح جاي. فلامبو اللي تعادل مع الزمالك في ماتش من الماتشين كسب، خسر رايح جاي من موتيبا بيمبي الكونغولي 2-0 و2-1، عشان الناس تعرف قد ايه ان الفريق اللي لعبه الزمالك فريق هفأ وتافه للغاية. فاكرين الاعلام المصري الرياضي الوضيع اللي قلل من قوة الاتحاد المنستيري وقال لك الكرة التونسية واقعة والكرة التونسية اهو الاتحاد المنستيري كسب نهضة بركان، نهضة بركان اللي كسب الوداد المغربي، الوداد المغربي بالتعاون مع وليد العطار اللي خد من الاهلي دوري ابطال افريقيا. امبارح في نفس المسابقة الكونفدرالية نادي فيوتشر فاز على نادي أول أغسطس الإنجولي بركلات الجزاء الترجيحية 3-2 في القاهرة بعد ما تعادلوا 1-1. أول ماتش الذهاب كان 1-1 في أنجولا. أول أغسطس اتقدم في الشوط الأول على فيوتشر، وفي الشوط الثاني ما تمكنش من التعادل غير بعد ما الحكم العاجي طرد أحد لاعبي أول أغسطس في نهاية المباراة ونزل الفريق إلى 10 لاعبين. إنما في ركلات الترجيح محمود جنش حارس مرمى فيوتشر صد 3 ضربات، في كل ضربة كان بيتقدم على الأقل متر كامل قبل خط المرمى. على فكرة الناس بتقول جنش عمل كده عشان ما فيش فيديو، وجنش نفسه طلع على الهواء قال أنا كنت عارف إن ما فيش فيديو وعملت كده. عايز أقول لحبايبي اللي بيقولوا كده، الفيديو في ركلات الجزاء الترجيحية مهمته تقريبا 1%، المهمة 99% على حكم المباراة وعلى المساعد اللي موجود داخل منطقة الجزاء. في ركلات الجزاء الترجيحية الحكم والمساعد ما بيهتموش بخط منطقة الجزاء. لما يبقى في بنالتي أثناء الماتش الحكم عينه على خط منطقة الجزاء، في لعيبة هتدخل ولا مش هتدخل، والمساعد بيبقى اهتمامه أكتر بالحارس. إنما في ركلات الجزاء الترجيحية ما فيش حد هيدخل، كل اللعيبة خلاص ما فيش غير اللي بيشوط، اللي بيشوط ما يهمنيش هيعمل إيه أنا كحكم خلص. الحكم عينه بس على الحارس المرمى وخط المرمى. الحكم ما بيبصش على الكرة، لأن الحكم بيبقى مع الكرة بودنه والكرة بتتخبط، الحكم بيسمع وبيشوف الجول فين. لو الحارس اتقدم وصد بيعيد على طول، لا يستنى فار ولا مار. نفس الحكاية مع المساعد. يعني